السلام عليكم. كلنا عارفين إن صلاح الدين الأيوبي بنى إيه؟ بنى القلعة. بس هو مين أصلا صلاح الدين ده؟ وإيه اللي جابه مصر؟ وليه بنى القلعة؟ وليه بيزورها ملايين من الناس؟ صاحب التور جايد، الموضوع كبير. فمعاك محمد أنور زي ايجيبشن جايد، ويلا بينا نبدأ. القصة بتبدأ في مصر لما كانت تابعة للدولة الفاطمية الشيعية في القرن السادس الهجري. وقتها حصل صراع داخلي في مصر بين واحد اسمه درغام اللخمي والوزير المصري شاور السعدي، والوزير في الوقت ده كان يعتبر هو اللي بيحكم الدولة. المهم إن الصراع زاد بينهم، واستعان درغام اللخمي بالصليبيين ضد الوزير السعدي اللي استعان ببلاد الشام والملك نور الدين. وقامت الحرب بين الجيشين في مصر، وانتصر الوزير السعدي على الصليبيين واستقرت الأمور. بس بعد كده حصل خلاف تاني، بس المرة دي بين الوزير السعدي برضه، بس مع الملك نور الدين بعد ما استعان بيه وانتصر. فراح الوزير السعدي عمل زي اللي قبله وتحالف مع الصليبيين وبقى في حمايتهم، ورجع الملك نور الدين للشام. لحد ما في يوم اتأخر الوزير السعدي عن دفع الإتاوة للصليبيين، وقرروا إن هم ياخدوا مصر كتعويض. وهنا نور الدين رفض إن الصليبيين يحتلوا مصر، وبعت جيشه للقاهرة سنة 564 هجريا، وقدر يتصدى للصليبيين وبعدهم عن مصر. واتقتل الوزير السعدي وتعين أسد الدين شيركو كوزير للدولة الفاطمية مكانه. وبعد فترة صغيرة اتوفى أسد الدين، وتولى مكانه ابن أخوه صلاح الدين، واللي أطلق عليه صلاح الدين الأيوبي. وبدأ مشوار صلاح الدين، فبعد ما بقى الوزير أرسل الصليبيين حملة على مصر وقدر يتصدى لها. وبعد وفاة سلطان مصر العاضد لدين الله، بقى صلاح الدين الأيوبي حاكم مصر رسميا، وواجه الفساد ونشر المعتقدات السنية تدريجيا بدل الشيعية اللي زرعتها الدولة الفاطمية، وبدأت الدولة الأيوبية في مصر. وصلاح الدين كحاكم لمصر كان محتاج مكان يدير منه البلاد ويشرف على العاصمة، بعد ما رفض السكن في قصور الفاطميين المعروفة باللهو والفساد. كمان المكان ده لازم يكون آمن، لأن مصر ما كانتش اتخلصت من خطر الصليبيين بشكل نهائي، ده غير الفاطميين اللي عايزين يرجعوا حكمهم تاني. واختار مكان كان معروف بقبة الهوى فوق جبل مقطم، لأنه موقع استراتيجي بيسيطر على مدينة القاهرة والفسطاط، وبيوفر اتصال مع المدينة في حالة الحصار. وقرر يبني قلعة قوية جدا تكون مكان الاحتماء الأخير، وتستحمل فترات الحصار الطويلة، وتدافع عن القاهرة، وتبقى مركز إدارة الدولة. وبدأ صلاح الدين في بناء أسوار وأبراج القلعة سنة 1176، بس ما كملهاش وسافر للشام علشان يبقى قريب من القدس ويبعد عنها الصليبيين. وخلى بهاء الدين كراكوش يحكم مصر النيابة عنه. وتوفى صلاح الدين قاهر الصليبيين وقائد المسلمين، ومسكنش في القلعة أبدا. ومسك بعده أخوه الملك العادل وكمل بناء الأسوار، لكن مسكنش فيها برضه. بس بعده حكم ابنه الملك الكامل عشان يبقى أول واحد يسكن القلعة. ومن يومها أصبحت القلعة مقر الحكم الكلي اللي حكمه مصر لحد الفترة اللي وقعت فيها مصر في إيد الصليبيين بقيادة السلطان سليم سنة 1517، وبقت مصر ولاية عثمانية. لكن محمد علي جه بعدها سنة 1805، استقل بمصر عن الدولة العثمانية وأسس مصر الحديثة. ورجعت القلعة مقر الحكم من تاني، وبنى فيها قصر الجوهرة عشان تدار منه أمور البلاد، وعمل مذبحة القلعة طبعا وقضى على الممالك. وبعد سنين لما اتنقل الحكم للخديوي إسماعيل، قرر ينقل مقر الحكم من القلعة لقصر عابدين سنة 1874 عشان ينهي بكده دور القلعة مقر الملوك والسلاطين في حكم مصر، بعد ما كانت شاهدة على تاريخ مصر الإسلامي من عصور أيوبية ومملوكية وعثمانية. والعصر المملوكي بالذات كان فترة مجد القلعة، فكانت مدينة مستقلة فيها مساجد وبيوت وميادين وبيت المال، ده غير مقر إقامة السلطان. والقلعة حاليا من أهم الآثار الإسلامية اللي شاهدة على التاريخ بقوتها ومكانتها، وتعتبر من أهم الوجهات السياحية في القاهرة ومصر عموما. فجوه القلعة موجود مجموعة متنوعة من الأماكن الأثرية من فترات زمنية مختلفة، زي مسجد محمد علي، مسجد محمد بن قلاوون، مسجد سارية الجبل، بئر يوسف، المتحف الحربي، متحف الشرطة، متحف سجن القلعة، متحف قصر الجوهرة، متحف الحديقة الأثري، متحف الآثار الإسلامية، متحف المضبوطات. وكل مكان من دول ليه قصة وحكاية مختلفة. لو حابين أعمل فيديو عن الأماكن اللي جوه القلعة اكتبولي في التعليقات. والقلعة لسه محافظة على نفسها وجمالها وقوتها من يوم ما اتبنت لحد النهاردة. متفوتش زيارتها علشان هيفوتك متعة وصور وحكايات ما تتعوضش. وبكده يا صديقي خلصت زيارتنا وقصة النهاردة. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب وخلي اصحابك يزوروا القناة، ومتنساش ان احلى ما في المكان قصته. كان معاك محمد انور زي ايجيبشن جايد. السلام عليكم.